الدراري، كنت كنكتب لكم سكريبت ديال واحد الفيديو، هو يوصلني message من الشركة ديال فيات، وتفكرت واحد ستوريا بغيت نعاودها لكم، قديمة شويه. كنظن في 2019، كنت باقي داك الساعات في كازا، كنت مشيت la maison ديال فيات، كنت بغيت ناخذ فيات تيبو. المهم، by the way، هذه خارجه على ال concept، ولكن نصيحة للدراري، زعما الا كان شي واحد باغي يمشي يشوف داك الطوموبيل ولا يمشي ياخذها، نعطيك تجربتي انا، ممكن تستافد منها وصافي. Bon، قلت لكم l'idée الدراري، مشيت للشركة ديال فيات وكنت شفت عندهم فيات تيبو ال 1.3، حيت كاين هما عندهم ال 1.3 وعندهم ال 1.6. المهم، انا داك الساعة ال budget ديالي كانت دايرة واقيلا هي شي 20 و 8000 درهم، 21 و 8000 درهم، ما عقلتش. المهم غطيح ب 22 هكا من la main à lever و crédit et cetera، بزاف تاع الحوايج، ما علينا. ومشيت، كان ال budget ديالي داك ال 1.3، فما شفتش ال 1.6. مشيت شفتها، عطاوها لي نجربها في la maison. مشيت، بانت لي الطوموبيل ما عجبتنيش بزاف، بانت لي عيانه في ال puissance، وشفت فيديوهات عليها. فشنو قلت؟ قلت نزيد نجرب انا vraiment، حيت عجبني ال design ديالها، انا كيعجبوني طوموبيلات سيدان، عجبتني ال style ديالها، قلت نمشي نشوف كيفاش دايره. مشيت عند واحد السيد كيدير location، كريتها من عنده شهر، حسبها لي واقيلا ب 5800، 5000 وقيلا، 5800 درهم، ما علينا، شهر، واحد السيد في كازا. Vraiment زعما انا ما كنهضرش على ال un six، ما كنهضرش. فيات عندهم دوبلو، عندهم دوبلو ماكسي، عندهم فيورينو، عندهم بزاف تاع les marques. انا كنهضر غير على فيات تيبو 1.3. ما عرفتش واش مازال دابا ولا لا، ولكن اول مرة بعدا كنكتشف بلي كاين شي طوموبيل فيها l'assisté وال double assisté، ولا l'assisté لا ال double assisté دايرين بحال l'assisté ديال الطوموبيلات العاديين، وال volant والثقيل ال max، واخا كت activer ليه داك ال double assisté بحال كيولي عبيط واحد شويه، ما عرفتش. المهم، جربت الدراري واحد الشهر هكاك تقريبا. ال puissance ديال الطوموبيل، زعما الا كنتي جاي، imagine que كنت مشيت بها لفاس وانا راجع لكازا، كاين واحد العقابي، فين ما عقلتش على البلاصة بالضبط، ولكن كاين واحد البلاصة فيها العقابي تقريبا شي 15 degrés، الارض طالعه، ما علينا. ما يمكنش تجي جاي انت ب cinquième، cinquième 120، 125، المهم غادي بال normal تاعك، une fois توصل العقبة ضروري ما غت gratter vitesse quatrième، والله تا تفشل لك برا، وبحال راك طالع بكاميو. والتسافيره اللي مشيت داي معايا غير الوالدة فقط لا غير. المهم، هذه غير تجربتي اللي كانت زعما بسيطة وعندها علاقة بالفيات تيبو 1.3. ال 1.6 الله اعلم كيفاش دايره، انا ما جربتهاش كاع. L'expérience اللي بالضبط دوزتها هي اللي كانت مع ال 1.3. ال 1.3 الدراري عيانه بجد، انا لا انصح بها وبقوه. كاين بزاف ديال المنافسات بنفس تقريبا الثمن، كتلقى نفس ال budget، نفس الثمن، نفس كلشي، ولكن بزاف تاع les options de plus. المهم، انا هكا كنشوفها. كانت هذه نصيحتي البسيطة خارجه كليا عن ال concept ديالي اللي عنده علاقة بالحيوانات، و l'inspiration جاتني حيت كنت كنكتب واحد السكريبت ديال واحد ال reel، دابا ن partager لكم الدراري. المهم، اول مرة كنكتب شي حاجة بحزن، وحق الرب الا اول مرة كنكتب شي. دابا كاع les vidéos اللي كندير كنكتب script، normalement script كياخذ ليا حتى 3 4 ديال السوايع في الفيديو الواحد، واول مرة زعما كنتعطل في واحد السكريبت وكنكتب ب des émotions، فهمتي؟ وانا ما عرفتش، je sais pas. ما علينا الدراري، الله يسخر الامور. كانت هذه زعما التجربة ديالي مع الفيات تيبو 1.3. الا كان باغي ياخذها شي واحد، انا ما كنصحوش، كاين بزاف د المنافسات فيهم بزاف ديال les options اخرين حسن. الله يسخر الامور، مع السلامه، تهلاو لينا الدراري في راسكم، وما تنساوش كان معكم Zéro Gravity. خليني نخدم على راسي.